بطريقه هادئه. التيران هذا فرانشمون سي اون طون بور لي جوار بكل صراحه. يعني chaque semaine à l'entraînement on a des blessés, c'est plus possible de il faut trouver une solution. الناس راه يتبدل لي تيران en 15 jours 15 يوم يبدلوا une pelouse. Je pense que c'est possible aussi à Rolizane de changer une pelouse en 15 jours, 3 semaines. معليش ما نلعبوا على برا معليش. عندنا à la phase retour, on va jouer le dernier match et le premier match de la phase retour. Dernier match de la phase aller, premier match de la phase retour, on joue à l'extérieur. Donc on va avoir pratiquement 3 semaines Là, on peut avoir une possibilité de l'arranger. Il ne demande pas un an, il demande 3 semaines, 15 jours, on change une pelouse, ce n'est pas un problème. Donc, les responsables du stade, les responsables du sport dans la wilaya, ils gardent le hal terrain parce que sinon ça devient très dangereux pour la santé des joueurs. تعليق المباراة تاع اليوم. راه من الشيخ راه من الشيخ ماتش لان الفريق اللي يجي يلعب ضد غليزان يظن ان يقول لك عندهم لاعبين معروفين، يعني ربما الاراده والعزيمه تكون اكثر من عند بعض اللاعبين الخصم، ولهذا دائما المقابلات اللي نلعبوها مقابلات صعيبه. وحتى ولو ان اليوم نظن ان بدينا المقابله بطريقه سليمه وبطريقه ذكيه، سجلنا هدف يعني في الوقت المناسب، ولكن دائما بعد الهدف ما نعرفناش كيفاش نسير المقابله. دائما يعني اون سيكسبوز او دونجي، اون سو مي اون ديفيكولتي نو ميم، نديرو دي فوت انوتيل، دي كوب فرون. Franchement, c'est difficile de comprendre parfois certains comportements de joueurs صعيب، ولكن كل واحد والامكانيات تاعو. اذا هذا هو le gros problème de l'équipe en ce moment, c'est que à chaque fois on prend l'avantage, on se met en difficulté et l'adversaire arrive souvent à égaliser sur des balles arrêtées. C'est aussi un grand problème sur le plan défensif. Ça prouve que on n'est pas très attentionné. On n'est pas bien concentré sur les balles hautes et on manque d'engagement, parce que pour travailler les balles hautes, il faut non seulement être concentré sur le ballon et l'adversaire, mais aussi avoir la volonté et la capacité d'aller dans les duels et d'aller arracher les ballons aériens. Donc les deux paramètres, nous on les a pas, et c'est un gros problème à chaque fois sur les balles arrêtées. Mais dans l'ensemble, malgré le but de l'adversaire, je crois qu'on a pu revenir dans le match. Et parfois, on a eu... هذا اللي كان حدث في عون زنقه، غلقنا المنافذ على غليزان. نظن الهدف الثالث كذلك جاء سوء ملاقاه اللي خلانا كما قلت لكم نشعروا بالهجوم تاعنا ونرموا كل ثقه تاعنا في الهجوم. نظن ابري الهدف تاع غليزان نظن شفنا فريق واحد يلعب هو اولمبي ارزيو. كما قلت سيطرنا على سيتو دوزيام ميتون على المقابله بالطول والعرض. نظن كما قلت الحظ ما كانش جانبنا، كانوا عندنا فرص للتسجيل ما سجلناهمش. نظن هذا اليوم عندنا خمس 5 absences مؤثره في الفريق. نظن دي جوار تيتينا، نظن كنا نلعبوا توجور 3 absents. اليوم زادوا هاري بلاتي ديزيليمون كما قلت تاع الفريق. اليوم شفنا كيما خالد سيرتو في التوازن تاع الفريق. هذه هي كرة القدم، اللي يفو جيري لي ماتش افيك لي جوار اللي يكونوا عندك. نظن لي جوار مسؤولين على الجهات اللي دارهم. استخدمنا كذلك فريق منظم عندك الجوار تاع خبره اللي خلى كما قلت حتى المقابله. اليوم كما يقول لك يعني نشكر اللاعبين اللي امنوا في القدره تاعهم حتى اخر دقيقه، ما مشيناش ما بيسيناش الحظ. الحضور تاعك وسمعنا بلي تعرض لصعوبات كبيره باش تلحق بالملعب، كيفاش علق على هذه الوضعيه اللي راك عايشها منذ العوده تاعك للساحل؟ لا بسم الله الرحمن الرحيم. طيب من بعد الماتش كنت ديما بصح ما كاينش بروغرام اللي نديرو ديبي السيمان. انت ما تجيبش تعرف انت هذيك كيفاش تونطريني سبا تونطريني شويه،
وما كاينش ورقه، غير قلت لك وقلت لك وقال قالوا لي كونجيغاتو لي طواتو لي موديل شي بنقول لك. كنت يجي واحد يقول لك ماكش تجي، باش كنت تجي صباح ولا لا عشيه، تجي عشيه ما كان تجي تضرب طلق. هادشي اللي ثمانية مهمه. المناجر جينيرال انا ما شفتهاش، الا كاين ديريكتور جينيرال جو بونس، الا كاين مناجر جينيرال في الكل كيكو بار انا ما بالي. اسكو مناجر جينيرال كان ليسونس تاعها كاش ليسونس تكون ديسيزيون. ما تكونش، انا جو بونس با الا كان مناجر. مسا البريزيدون قلنا جو لي نومي كوم موناجر جينيرال. تلاقيت مع بريزيدون والله هادو سيدي انا قال لي رواح من تما ما زدناش، ولا عيط لي خطره قال لي اسكو بوسيبل تروح معاهم للعلمه. انا غير اليوم ما طيش ندخل، والعلمه كيدير ما ندخل كارو من عليك بتربو ماكش اسير ديليغاسيون تروح تجي. وتلاقيت مع بريزيدون اليوم هضرت معاه؟ ما مشيتش انا هذه هي الفرق. يعني في عصبك يعني انت مقصى يعني اخصاء تعمدي متعمد. حاول ما تنجمش تعرف اخي لي كوليس هذا ما تنجمش تعرف، والاقوال تتبدل. لا هنا تنجم انت يهضروا موراك انت ما قلتش يقولوا قلت، بصح انا ماشي انا هذه تاع كونطرا واجده وهذه ما سمعتش بها. صافي انا نروح من بعد جوستومون واش كيف قال لك روح تخدم بعد ما بسني لك الكونترا تاعك نعطيك ديسيزيون تاعك تحس بلي تالي اسمحوا لي هذه كيسيون لازم تبوزوها للجمهور. هو ذكر انه المكالمات الهاتفيه واش ترد عليها؟ إلا عندي مكالمات هاتفية، أنا عندي مكالمة واحدة وماذا أنا عاود رديت عليها باللي لا تروح ساعون كا كونترا ولا حاجة اللي ما سمعتهاش. كيفاش تشوف الوضعيه تاعك بن عبو؟ أوتون كوم أونسيان جوار وديبلومي في أونترينور ومربي وكاع كاش بلاصتك، باسكو واش يقولوا الأتموسفير الجو ماهوش تاع إنسان واحد اللي طلع بالتربية وكاع ما يقدرش. هذه لا نشوفها. بن عبو ما تشوفش بلي في لونتوراج السيدي غير كاين اطراف بالعاني ماش مخليتها تقدم؟ وعلاش الا كاين؟ هذه ربي عالم، باسكو انا كاع اللي يجيك يقول لك كيران يا بالك يا ترد ليبوكريزي، بصح اللي يجي لي يقول لك تسوى بيانفوني، بصح مورا هذه الحاجه الله اعلم. اخي رساله بارك الله فيك. اخي رساله توجه للعصر. حنا نتمنوا السريع يبقى توجور السريع بهذا الرجال ولا رجال واحد اخرين، باسكو اسمح لي باسكو كما يقول لك لا تدور ما تزولش ايكيب بزاوية الرجال توجور، كان اللي يهبطها كاع كان اللي يطلعها. ما حناش انا نحوسو الفريق يكون في الصحه جيده وان شاء الله، باسكو عندنا دي سيبورتير، عندنا ولايه، هذا ما عندنا، حنا ما عندنا لابور لا ايروبور لا والو، عندنا غير ايكيب كاع الناس تشوف فيها. هذه هي وما انا نبغي الخير لهذا الفريق. صرات مع بن شيخ، صرات مع علي الهواري، هل المانشستر يصرى معك اليوم؟ ماكش تشوف راه هذه الاداره الحاليه راهي تادي في لي زونسيان جوار؟ والله انا ما نجمش نقول لك، انا ما نسحقش على الصالات تاعهم، لا الحمد لله. شو كاين الناس بالك يجي على جال دراهم ولا جال على جال، لا عنده حاجه اخرى. انا جيت على انسان كاين لي جوار كنت تقولوا انت بروفيسيونيل شاو ماش عارف اش بروفيسيونيل، الحمد لله عندي نيدي عليها. شفت مع دي جون اللي مين تا كي تشوف ناس ما عندهم تاع علاقه بالكره غير نربحوا باه نخلصوا، بيخلص مع روح الجوار. انا جو بونس انا بيخلص مع الجوار. لا انا دارني اسمح لي انت لا تقدر يعني معليش ربي رامي يجازيك على هذا. فوالا سكي سباس، انا نقول لك كنا غنخلف عليك صح. شكرا.